بسم الله الرحمن الرحيم يا شباب، هنخش بقى على العملي. تمام، هات صفحة 33 من كتاب سويدن. هنبدأ نقوله كده واحدة واحدة. تمام، انت الاستلطيشن تقريبا في الفيديوهات انا مش قلت لك بنفس الترتيب، بس جمعت لك الافكار بتاعته بحيث انك لما لو اتسألت في الامتحان ايه تكون عارف، يعني تشبه وخلاص. بس في الغالب ما بيسألش يعني. طب ايه هو الاناتومي بتاع الهارت؟ بالراحة كده: 2 3 5 6 من الاخر. 2 3 5 6 2 3 5 6. ايه يا باشا 2 3 5 6 دوت؟ 2 و3 ريب. تمام، 2 دوت عند 2 و5 عند الرايت سايد. تمام، و3 و6 دوت في الليفت سايد، وهتشوفهم وشكرا على كده وتوصلهم زي ما هم موجودين في النقط. 2 3 5 ايه 5 6. الاتنين بتكون ليفت سكند كوستال كارتريج. تمام، بتكون عند الايه عند الميد لاين، بتكون 4 سم من الميد لاين. طيب الفيفس انتر كوستال سبيس ناحيه اليمين برضو. يبقى هم كل كوستال كارتريج ما عدا رقم 5 يبقى انتر كوستال ايه سبيس، اللي هي مكان الايه مكان الايبكس. اللي مكان الايبكس بتكون بالظبط 9 سم من الايه من الميد لاين. انما اللي فوق يا شباب، انما الناحيه الثانيه هما الاثنين 3 سم. انت عندك السيرد كوستال كارتريج تمام بيكون 3 سم يا شباب من قصدي الرايت كوستال كارتريج بيكون 3 سم من الميد لاين. وبعد كده ال6 كوستال كارتريج بيكون ايه 3 سم برضو من الايه من الميد لاين. طب السيرف سنات بتاع الفالفات فكك منه. الكاردياك سايكل مش مهم قوي، بس انت لازم تعرفها ان اول حاجه بتبدا لك خالص بان الميترال والترايكوس بيقفلوا، وبعد كده بيجي لك فتره اسمها ايزومتريك كونتراكشن فيز، وبعد كده بيجي لك فتره اسمها ايه ماكسيمم ايجيكشن فيز. ان طبعا بس قبل الماكسيمم ايجيكشن فيز ان البلمونرا الاورتيك والبلمونري فالف بيفتحوا. تمام، وبعد كده بيحصل لك الماكسيمم ايجيكشن فيز، وبعد كده بيحصل لك الريديوسد ايجيكشن فيز، وبعد كده الدنيا دي تتقفل تاني. الاورتا والبلمونري يتقفلوا، وبعد كده يحصل لك ايزومتريك حاجه اسمها ايزومتريك ريلاكسيشن فيز، والميترال فالف اوبن بقى في الاخر يعمل لك. المهم انت من الاخر الاس 1 بتشعلك عن طريق ان قفله الميترال والترايكوسبيد، واس 2 بتيجي لك من الايه من اورتيك فالف، من قصدي من قفله الاورطه والايه والبلمونري. طيب الهارت يعني لما الدكتور يقول لك مثلا سكالتيشن للهارت او الايبكس او اي حاجه، انت لازم تعلق طبعا على الاربع اصوات اس 1 2 3 و4. تعلق على الهارت ساوند، سامع انهي واحد فيهم. سامع اس 1 كويسه، اس 2 تعلق عليهم بالتفصيل. طيب هل سامع اديشنال ساوند؟ اديشنال ساوند قلنا لك ايه اللي هي كليك او اوبننج سناب. تمام، وبعد كده ميرمر. قلت لك ايه الفرق بين السيستوليك كليك بين الايجكشن كليك وبين الاوبننج سناب. قلت لك لو الفالف بيقفل اورطه بالمونري فيهم ستينوزس وهم بيقفلوا، تمام، بيسموهم كليك. انما لو فالف في ستينوزس اللي هو الميترال او ترايكاسبيد فيهم ستينوز وهم بيقفلوا، او هم قصدي اسف بيفتحوا، هنسموه اوبننج سناب. والاورطه والبلمونري برضه وهم فيهم ستينوز وهم بيفتحوا هنسموهم ايه كليك. يعني من الاخر كليك وسناب هم ايه هم اصوات الفالفات اللي فيها ستينوزس وهي بتفتح. لو كان اورطه وبلمونري هنسميهم ايجكشن كليك حتى لهم علاقه بالايجكشن. تمام، انما البلمونري انما الماترال ترايكاسبيد بيسموها ايه اوبننج سناب. طيب بعد كده الميرمر هو اللي هو التربنت. تمام، اللي هو الدوامات بتاعه الدم. طيب بعد كده هنبص على اس واحد اللي بيقول لك اسمها لب ضب لب ضب. طب لما انت مثلا تيجي تسمع على الماترال والترايكاسبيد، لا اس 1 هتبقى اعلى، هتبقى كده لب ضب لب ضب لب. طب انما تيجي بقى على اس 2، لا ضب ديت هي اللي عاليه. اه والله يا باشا هتيجي مثلا على اورتيك اريا والبلمونري اريا، لا والله يا باشا هتلاقيها كده لب ضب لب ضب لب ضب لب ضب. فاهم انت هتلاقي الضب ديت اعلى. المهم بصرف النظر انت عندك طيب اس 1 واس 2. المسافه بين اس 1 واس 2 ديت هي فتره السيستول، وبعد اس 2 هي فتره الايه فتره الدايستول. طيب يبقى اس واحد قلت لك بتجي لك من قفله الايه الميترال والايه والترايكاسبيد. بس خد بالك ان الاس واحد يا شباب بيكون لها ماسكولار بارت وفالفولار بارت، بيكون جاي لك برضه من الفنتريكولار كونتراكشن، وبتكون من الايه من قفله الايفي فالف. طب انما السكند هارت ساوند بتكون طبعا فالفولار بس ان هو كلوجر بتاع الايه الاورتيك والايه والبلمونري. والطبيعي ان الضغط في الاورطه اعلى من الضغط جوه البلمونري، فعشان كده الفالف بتاع الاورطه بيقفل قبل البلمونري، حاجه اسمها فيسيولوجيكال ايه سبليتنج. والفسيولوجيكال سبليتنج ديت بتتسمع فقط على الايه على البلمونري اريا. تمام، وتخلي المريض ياخد ايه ياخد نفسه. طيب انت دلوقتي بتسمع صوت الهارت وجميل و100%، وعلقت وقلت يا دكتور الهارت ساوند كذا والاديشنال ساوند والميرمر، ونسيت تقول له
انا اسكلتيت البيز بتاع اللنج هتنقص، عشان لو كان في بايلاترال بيزال كريبيتيشن تمام او جنرالايزد كريبيتيشن في حاله الليفت سايد هارت فيلير هتنقص تمام. يبقى انت هتسمع البيز بتاع اللنج عشان مش تزعل، المفروض ده امتحان كارديو، المفروض ما تدخلش الشيست معايا يعني تمام. ما انا هسمع، ما هسمع اكيد يعني في الواقع هسمع الشيست كله، هسمع الشيست وكارديو كله مريض جايلي، اللي هيخليني احط سماعه على القلب هحطها على الشيست تمام. المهم هسمع مثلا الفيرست هارت ساوند بيقول لك ايه اللي بيزود لك الاس واحد، قلت لك اس واحد دوت قفله الميترال واللي تراي كاسبت تمام. طب يا دكتور والله اس واحد دوت بتقفل ايه بقى، يعني بتقفل ايه اللي يخلي الفالفات كده إيه تعمل صوت جامد وهي بتقفل؟ بص، لو كان مثلا في ستينوزس سواء مايترال او تراي كاسبت ستينوزس، شكرا على كده تمام. اه يا دكتور، او كان في كميه دم كتيره جايه للقلب، والقلب والصمام بيقفل ايه، بيقفل بالعافيه قصاده، بيقفل جامد عشان يعرف ايه، عشان يعرف يقاوم الدم ده. يا عم هايبر ديناميك سيركيوليشن او هايبر تنشن، فاهم انت؟ الضغط جايب كميه دم كبيره او جايب ضغط عالي الدم، فاهم انت؟ يبقى انت والله يا باشا بالفهم كده اكسنتويتد اس واحد. طب ايه اللي بيقلل اس واحد؟ والله يا دكتور انت قلت لي قاعده حلوه جدا، اي ريجرجات بتضعف الايه، بتضعف الاصوات. يبقى خلينا متفقين ان اي ريجرجات بتضعف الايه، بتضعف الاصوات. يبقى انت والله يا باشا ايه اللي بيخلي ويك اس واحد؟ مايترال ريجرج وتراي كاسبت ريجرج. طب ويك اس اتنين؟ لا اورتيك ريجرج وبالمونري ريجرج. طب يا دكتور انا في قاعده تانية عايز اقول لك عليها، هايبر دايناميك سيركيوليشن وهايبر تنشن بيعلوا الصوت، هايبو تنشن بيوطي الصوت. قولها كده تاني، هايبر دايناميك سيركيوليشن وهايبر تنشن بيعلوا الصوت والهايبو تنشن بيوطي الصوت. يبقى انت اكتبها ان بي واحد، اي ريجرجات بتضعف الاصوات عشان تسمعك اس 3 تمام. اسمع الفيديوهات تاني بعد اذنك، اي ريجرجات بتضعف الاصوات عشان تسمعك اس 3 تمام. القاعده الثانيه، اي حاجه هايبر دايناميك سيركيوليشن وهايبر تنشن بيعلي لك الاصوات، وبعد كده الهايبوتنشن بيقلل لك الايه، بيقلل لك الصوت. طب يا دكتور، الدكتور سالك في الامتحان يا ابني ايه اسباب زياده اس 1 زياده اس 2 زياده اس بتنجانه؟ يا دكتور ايه زياده اس بتنجانه يا دكتور؟ هايبر دايناميك سيركيوليشن والهايبر تنشن، اول كلمتين تمام. بعد كده شوف الفالف، عرفت تقول قول، ما عرفتش لا يكلف الله نفسا الا وسعها، تموت نفسك يعني. طيب بعد كده انت عندك بقى كده ويك اس واحد قلناها بسبب اي ريجريشن بتطلع في الاصوات. طيب اس 2 بقى، اس 2 والله يا دكتور بتتسمع طبعا على البيس بتاع الهارت في الاورتيك او البلمونري اريا. والله ممكن تكون امتى زايده؟ لو كان الاورطه الضغط فيه عالي، سيستميك هايبرتنشن عمال يقفل لك الصمام جامد جدا كده، او البلمونري هايبرتنشن هيسمعك برضه ده، او هايبر دايناميك سيركيوليشن. يبقى من اخر اختصرتها في هايبرتنشن وهايبر دايناميك سيركيوليشن، والناحيه الثانيه برضه كان هايبرتنشن وهايبر دايناميك سيركيوليشن مشتركين تمام. طيب بعد كده الاس 2 بقى، اس 2 والله يا دكتور امتى تكون ايه، ويك ضعيفه؟ والله يا دكتور اي ريجرجات بتضعف الاصوات، اورتيك ريجرج وبالمونري ريجرج. لا وخد بالك بقى ايه، لو في ستينوزس، خد بالك كده، الاورتيك ستينوزس والبالمونري ستينوزس العظيمان، خد بالك الاورتيك ستينوزس والبالمونري ستينوزس العظيمان يا واد، تسمع فيهم ايه؟ تسمع فيهم اس 4، اس 4 العظيمه يا دكتور، بتجي لك في المرضين العظيمين، اورتيك ستينوزس والايه والبالمونري ستينوزس. يبقى انت ارجع تاني للفيديو هتلاقيني بقول لك اس 4 العظيمه بتظهر لك في الاورتيك ستينوزس والبالمونري ستينوزس بس خد بالك كده ان اس 4 ديت لو جت هتبقى على حساب ان هي قللت لك اس 2، مش اس 4 ديت يعني 4، يعني مجموع 2 زائد 2، ما انت لغيت 2 و2 عشان تجيب لك 4، يبقى انت لغيت اس 2 عشان تزود اس 4. يا راجل هو الكلام ده علمي صحيح يا عم؟ علم ايه وادب ايه يا عم الحاج، يا عم خلص. المهم يبقى اس 4 العظيمه بتظهر لك في الاورتيك ستينوزس والبلمونري ستينوزس تمام، وبتقل يا شباب عشان بيقلل اللي قصادها ايه، اس 2. طيب والهايبوتنشن طبعا في الحالتين بيقلل سواء اس 1 او اس 2. طيب بيقول لك امتى؟ بتقول لك فاريبل اس 1. والله يا دكتور في كلمتين كده عاوزك تعرفهم. فاريبل اس 1 مع اللي هي بالظبط، عارف انت الكانون اي ويفز؟ الكانون اي ويف اللي هي الاوكيجنالي قلت لك بتذكر في حاجتين بس، في الفنتريكولار فايبريليشن والكومبليت هارت بلوك، دي برضو من الحاجات اللي موجوده. حتى الفاريبل اس 1 دي يا شباب مش هتشوفها الا في الاريزميا بس، مستحيل تشوفها في دروس قبل كده تمام، هتشوفها في الاريزميا. طيب بعد كده بيقول لك مثلا اخر حاجه بيقول لك كوزز اوف سبليتنج في اس 1. اس 1 ديت بص، سبليتنج المفروض الترايكاسبيد والميترال ينقبطوا مع بعض، يتقفلوا مع بعض، والتو فنتريكل ينقبطوا مع بعض، هما الفالفين يقفلوا مع بعض اثناء السيستول.
لا افرض مثلا واحد اتاخر، الميترال اتاخر او الترايكاسبيد اتاخر، لا اكيد في برانش بلوك. تمام، يعني الكهرباء اللي رايحه للفنتريكل اتاخرت شويه فالقفل ايه اتأخر. يبقى انت من الاخر عشان تريح الدنيا، اي ريجرجات بتضعف الاصوات، وعندك اي هايبر تنشن وهايبر دايناميك سيركيوليشن بتعلي الصوت، وهايبوتنشن بتقلل الصوت. تمام، لو انت اللي بعد كده مثلا وعندك القاعده الثالثه، الاس 4 العظيمه بتتسمع في المرضين العظيمين اورتيك ستينوز بالمونر ستينوز على حساب الاس 2. تمام، وبعد كده الاس 3 قلت لك اي ريجرجات بتضعف في الاصوات عشان تسمعك ايه اس 3. طيب تعالى كده بص، احنا كده خلصنا اس 1 واس 2. طب تعالى نبص اس 3 واس 4. والله دول اس 3 اي ريجرجات بتضعف الاصوات عشان تسمعك اس 3. يبقى انت الكوز بتاع اس 3 مايترال ريجرج، اورتيك ريجرج، ترايكاسبيد ريجرج، بالمونري ريجرج. تمام، اي حاجه بتعمل لك ايه ريجرجات. طيب بعد كده، طب ايه يا ترى السبب العلمي بقى بتاع اس 3؟ لا ده اللي احنا بنقوله ايه ريجرجات بتضعف الاصوات عشان تسمعك اس 3، ده السبب اللي هو الايه اللي احنا قاعدين على المصطبه معلش انا وانت. تمام، انما الاس 3 السبب العلمي طبعا ان هو فلابي مايوكارديوم. فلابي مايوكارديوم اللي هو ازاي يعني؟ من الاخر المايوكارديوم بيرعش، نزلت في الدم، يا اما الدم جاي له زياده قوي عمال يخبط فيه كده رف جدا فيه وعمال يخبط فيه. تمام، فبالتالي بيرعش فبيسمعك اس 3، يا اما اصلا المايوكارديوم نفسه فلابي ضعيف جدا. تمام، فانت بيرتعش من اقل كميه دم فهو اللي يعمل لك ايه اس 3. طب اس 4 العظيمه بتظهر لك في المرضين العظيمين اورتيك ستينوزس وبالمونر ايه ستينوزس. تمام، طب ايه بقى التفسير العلمي للاس 4؟ هو سترونج اتريال كونتراكشن. تمام، سترونج اتريال كونتراكشن ازاي؟ بص يا باشا، الاتريوم بينقبض بسرعه جامده جدا عشان يضخ الدم. ايه اللي يخلي الاتريوم ينقبض جدا بسرعه عشان الدم؟ لا والله يا باشا الطريق مسدود، بالمونر هايبرتنشن اورتيك ستينوزس او بالمونر ستينوزس. طب يا دكتور معلش برضو مش سبب برضو، طب ممكن يكون لو مايترال ستينوزس يعمل لك الحته ديت؟ لا مايترال ستينوزس ما بيعملش. السبب الاشهر للاس 4 ده انا عرفته من كتاب دكتور هواري، كتب سترونج اتريال كونتراكشن، بس في سبب تاني برضو وقاله لك برضو اللي هو ايه ديكريز الكومبلاينس بتاعت الفنتريكل. يعني ايه؟ يعني الفنتريكل ناشف كده يلا، فاهم انت؟ ناشف، مش زي ما انت متخيل، زي في حالات الام اي من الاخر كده. تمام، يبقى انت فكك من الاس، فكك من السبب العلمي، احنا الامتحان النهارده ففكك من السبب العلمي. يبقى الاس 4 من الاخر بيجي لك مع المرضين العظيمين اورتيك ستينوزس بالمونري ايه ستينوزس. طيب بعد كده يقول لك في حاجه اسمها الجالوب. لا والله يا باشا سنه اس 1 واس 2 واس 3 وكلهم عاملين يجوا زي الحصان كده، زي رجاله الحصان من الاخر. طيب في حاجه اسمها بروتو دايستوليك انا صراحه ما اعرفش يعني، فكك منها. تمام، يعني مش هنسيب ده كله يسال في ديت. طيب بعد كده بيقول لك الاديشنال هارت ساوند. انت عندك 2 اديشنال هارت ساوند، يا اما كليك يا اما سناب، وقلت لك وانت فاهمهم جدا جدا جدا، قلت لك كليك ديت، كليك اسمها كليك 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 ديت لو الفالفات فيها ستينوزس وبتفتح. لو كان الاورتيك والبلمونري بيسموهم ايجكشن كليك او سيستوليك كليك. انما الميترال والترايكاسبيد لو هم فيهم ستينوزس وبيفتحوا هنسميها ايه اوبننج سناب. تمام، وشرحناها في الفيديو بالتفصيل. طيب دلوقتي انت مثلا بيقول لك ايه امتى تكون ايرلي سيستوليك كليك او ايرلي ايجكشن كليك؟ يعني ايه يا باشا ايرلي سيستوليك كليك؟ يعني مثلا الفالف وهو بيفتح في اثناء الايجكشن، اثناء فتره الايجكشن وهو بيفتح. طب ما اكيد ايرلي سيستوليك يبقى الاورطه مقفول وهو اول لما بينقبض بيفتح، يبقى في حاله الاورتيك ستينوزس. شكرا على كده. طب بيقول لك امتى بقى حاجه اسمها ميد والليت سيستوليك او ايه او مايترال كليك؟ بص الحاجه اسمها ميد سيستوليك او مايترال كليك يا شباب، يعني ايه ديت في حاله واحده بس، الميترال فالف برولابس، مفيش حاله تانية بتعمل لك كده ميد سيستوليك كليك، وبتكون ديت في الادفانسد شويه. يعني مثلا طبعا لو جبت 25% من الناس، لو جبت مثلا 100 واحد هتلاقي 25% منهم عندهم ميترال فالف برولابس. كذلك عندي برضو مع مايلد ريجيرج. تمام، بس الفكره في الميترال فالف برولابس بتكون بالبيتيشن في الاول، بعد كده الحاله ممكن تسوق منك. تمام، تقلب بريجرجات ميترال ريجيرج، لا ممكن تسوق اكتر تسمعك ميرمر، والميرمر ده بيكون ميد سيستوليك ميرمر. تمام، او ميد سيستوليك كليك. تمام، المهم انت من الاخر انت عندك كليك وخلاص اسمه بتاع الميترال فالف برولابس، كانك مش قريته. افتكر دايما السيستوليك كليك في حاله الاورتيك ستينوزس او البلمونر ستينوزس. انما الاوبننج سناب بتكون الاوبننج بتاعت الايه الستينوتيك اي في فالف الميترال والتراي كاسبت. دايما افتكر ان الكليك والسناب هم فتحه الصمام اللي فيه ستينوزس.
وفي الاخر بيقول لك الميترال والاصل الاورطه والبلمونري لما يجي يفتحوا بيسموها كليك، بيسموها ايرلي سيستوليك. ما اكيد في بدايه السيستول هم بيفهموا بيفتحوا في بدايه السيستول ايرلي سيستوليك ايجكشن، كليك حتى بسيطه يعني. طيب المهم بعد كده بقول لك حاجه اسمها، نتكلم عن الميرمر اللي هو التربلنت بلاد فلو، الدم وهو داخل بيعمل لك دوامات، فهو ده اللي بيسمعك. طيب والله يا دكتور الميرمر دوت فيه منه نوعين، ديت مهمه جدا بقى. في حاجه اسمها اورجانيك ميرمر وفانكشنال ميرمر. يعني ايه يا دكتور اورجانيك وفانكشنال؟ بص، اورجانيك ده في حاجه جوه عامله لك ميرمر، مثلا اورتيك ستينوزس، ولنر ستينوزس، ريجرجات، اي حاجه عامله لك ميرمر. طيب انما الفانكشنال لا، هو مش مرمر حقيقي زي ما انت متخيل، هو مرمر ممكن يتسمع بالسماعه، بس نتيجه ايه؟ زياده البلاد فلو. هو القلب كويس جدا جدا جدا، في بس زياده في البلاد فلو، تمام، زي الهايبر دايناميك سيركيوليشن او الكلام ده، فالدم وهو بيعدي بسرعه بيعمل لك ايه؟ صوت الدوام، بس القلب كويس، فاهمني؟ بيكون دايما كذاب، يعني مش مرمر، هو مش مرمر حقيقي، تمام. فبالتالي الفتره بتاعته قليله، صوته رفيع سوفت، وبيكون لوكالايزد في منطقه معينه كده وبيختفي بعدها بشويه، فاهمني؟ وغير كده انك لما تيجي تشوفه مفروض اي حاجه بتسمعها من السماعه، اي حاجه بتحسها بايدك بتشيل ايدك بتسمعها بالسماعه. يعني ايه؟ يعني المفروض المرمر الحقيقي بتسمعه السريل، تمام، يعني بالبابل ميرمر، تمام، بتسريل. انما ده ملوش سريل، عشان تعرف ان هو مش حقيقي، وملوش اي سيمتومز ولا اي حاجه خالص، فاهمني؟ لو واحد عنده انيميا وعنده هايبرديناميك سيركيليشن وانت عالجت الانيميا هيروح لوحده، فاهمني؟ انما الاورجانيك ميرمر لا، ده ميرمر بقى اللي هو اللي بجد صمام بايظ بتاع بايظ، لا لاوت فعلا لونج كده، وياخد فتره طويله، وكمان مش يبروجيت في منطقه تانية، عشان هو على حق يا ابني، ده ميرمر حقيقي، تمام. وكمان اهم حاجه فيه الثريل. عشان كده الدكتور قال لك يا ابني ازاي تفرق بين اورجانيك ميرمر وفانكشنال ميرمر على المريض؟ يا دكتور انا هسمع بالسماعه، لو سمعت ميرمر، سمعت الاثنين، سمعت ميرمر، ايه يعني؟ ايه اللي يعرفك ان هو فانكشنال او اورجانيك؟ حته بل السريل، شوفوا لو بالبابل تاكد يقينا ان هو اورجانيك ميرمر، فيه مشكله في الصمامات. انما لو ماليش السريل، نو بالبل سريل، نو بالبل ميرمر او نو سريل، يبقى من الاخر دوت فانكشنال او ريلاتيف او فلو ميرمر. طب في حاجه اسمها انوسنت، اللي هو بتكون في العيال الصغيره وبعد ما يكبروا بيروح لوحده، المهم فكك منها. طيب ازاي تعلق على المرمر؟ بيقول لك انت دايما تشوف السكاترة بتاعت العربيه، عارف انت السكاترة بتاعت العربيه، تمام؟ لا انت هنشوف السكاترة بتاعت المرمر دوت زي بالظبط عربيه، وانت تشوف السكاترة بتاعتها. اول حاجه السايد، هتشوف انت سامع المرمر على ايه، سامعه على الايبكس، سامعه على الترايكاسبيد، سامعه على ما اعرفش ايه، سامعه على اي حاجه انت عاوزها. طب تعالى بيقول لك امثله كده، بيقول لك الميترال ستينوزس، يا عم الميترال ستينوزس، الميترال اسمه يعني الايبكس. طب تراي كاسبيد ستينوزس، يا عم تراي كاسبيد اريا. طب الميترال ريجيرج، يا عم اسمها برضو على الميترال اريا. تراي كاسب على تراي كاسب. طب اورتيك ستينوزس هتسمعها يا عم على الفيرست اورتيك اريا. خد بالك بقى من الحته دي، اورتيك ريجيرج، الاورتيك ريجيرج انت هتسمع على السكند اورتيك اريا. دكتور ايه ده يا دكتور؟ يعني الاورتيك ستينوز هتسمع على الفيرست اورتيك اريا، والثانيه على السكند. الفيرست اورتيك اريا اللي هي السكند انتركوستال سبيس الرايت، تمام. انما الاورتيك اريا رقم 2 اللي هي السكند اورتيك اريا اللي بتسمع فيها الاورتيك ريجيرج، لا بيكون يا دكتور في الليفت سيرد انتركوستال سبيس، في الباراسترنال لاين، فاهم انت؟ يبقى انت والله يا باشا الاورتيك ريجيرج المهم انت هتسمعه وخلاص، انت مش هتسمع حاجه ولا هنسمع حاجه ولا مش مهم قوي يعني. المهم انت هتقول السايت سمعته فين، ودايما اي حاجه فيها سايت هتقول الاكستنت ممتد لحد فين. اي حاجه حتى لما اجيلك على الايبكس برضو في مثلا انسبكشن، او مثلا تحس الايبكس والكلام ده، لا لازم تقول السايت وتقول الاكستنت على طول، تلزق فيها الاكستنت على طول. طيب جميل. بعد كده السكاترا اس والسي، بعد كده تشوف الكاركتر. والله يا دكتور بص، اي ريجرجات بتعمل لك سوفت ميرمر يا دكتور، هي مش لاقيه على بعضيها، معلش يا حبيبي هنخليها تليه. يبقى اي ريجرج بيعمل لك سوفت ميرمر. طيب انما بقى لو في حاجه مثلا حاجه هارش، لو في ستينوزس ميرمر هو اللي يعمل لك الهارش، صوت عالي جدا، ما عدا 2 ستينوزس، مايترال ستينوزس وترايكاسبيد ستينوزس، او ركز جدا على المايترال ستينوزس هتعمل لك رامبلنج. ركز على كلمه رامبلنج. يبقى انت والله يا باشا الكاركتر بتاعه كلهم سوفت، اي ريجرجات سوفت ميرمر. المريض مثلا لقيت ان هو بيقول لك عنده، وانت مثلا الدكتور مداري وشه او بيكلم واحد او كده، عندك ايه يا عم الحاج؟
عندي ضيق في الصمام المترالي، ميترال ستينوزيس يا عم. عندك ايه؟ اعمل حاجه. عندي ارتجاع في الصمام الاورطي. عندك ارتجاع ميترال اورتيك ريجيرش. ماشي، اعمل حاجه. شكرا، اعمل حاجه. يا دكتور انا سامع سوفت ميرمر وكذا. يا عم الحاج، يا عم ماشي، اي ريجيرشات بيسمعك سوفت ميرمر، اي ستونوز بيسمعك ايه؟ هارش ميرمر. على الميترال ستونوز بيسمعك ايه؟ رامبلينج. طيب بعد كده التايم بقى، ركز جدا في حكايه التايم دي. يا ترى هو في بداية الدايستول ولا في نهاية الدايستول ولا جيكشن سيستول ولا كده؟ بص، فكك من اللي مكتوب هنا وراجع الورق الخمس بتوع اللي انا قلتهم. طيب بص، تعالى يا عم نبص على الورقتين اللي انا نزلتهم. تعالى بص كده على الميترال ستينوزس. بسم الله الرحمن الرحيم يا دكتور. الميترال ستينوزس اكسنتويد اس 1 اس 2 هتلاقيها عاديه يا دكتور. بعد كده هتلاقي ايزومتريك ريلاكسيشن فيز، وبعد كده اوبننج سناب. فعلا يا دكتور. بعد كده يا دكتور هتلاقي ميد دايستوليك ميرمر، وبيكون رامبلنج ميرمر. يبقى الميد دايستوليك ميرمر اللي يعملوا يا دكتور الميد دايستوليك ميرمر هيعملوا الايه؟ هيعملوا اللهم صل على النبي يا دكتور الميترال ستينوزس. خلاص هتلاقي بص تيجي على الدايستول ميد دايستوليك الميترال ستينوزس. شكرا يا عم الحاج. تمام. ودايما اللي يتطبق على الميترال يتطبق على الترايكاسبيد، ويتطبق على الاورتا يتطبق على الايه؟ على البلمونري. طيب يبقى ميترال ستينوزس. طيب بعد كده يا دكتور انت والله يا دكتور الميترال ريجيرج. يا دكتور الميترال ريجيرج ده الريجيرج بيرجع في فتره السيستول، يبقى بان سيستوليك ميرمر. اللي يعمل لك بان سيستوليك ميرمر ميترال ريجيرج، وكذلك هي ترايكاسبيد ريجيرج. طيب بعد كده الاورتيك ستينوزس. لو والله يا دكتور الاورتيك ستينوزس الاورطه ضيق، فبيعمل طول فتره السيستول بيعمل لك ايه؟ مش طول فتره السيستول، وهو بيعمل لك سيستول كده في الاول خالص بيعدي. بعد كده في النص بقى بتحس المشكله، بيسموها ايه؟ ميد سيستوليك ميرمر يا دكتور. دكتور فعلا انت الميد سيستوليك ميرمر يا دكتور هو الايه؟ هو الاورتيك ستينوزس والبلمونري ايه؟ ستينوزس. تمام. طيب او بيسموها سيستوليك عموما، يعني مش لازم ميد سيستوليك. ميد سيستوليك دي الادق يعني. طيب بعد كده عندك الاورتيك ريجيرج. والله يا دكتور الاورتيك ريجيرج دوت بيعمل لك نوع من انواع الميرمر بيسموها ايه؟ ايرلي دايستوليك ميرمر يا دكتور، مش اورتيك ريجيرج. اكيد هيرجع في فتره الدايستول، يبقى ايرلي دايستوليك هو الايه؟ هو الاورتيك ريجيرج. طيب بعد كده الاورتيك ريجيرج او طبعا البلمونري ريجيرج معاه. طيب بالمونري هايبرتنشن او البلمونري ستينوزس بيعمل لك ايه؟ بيعمل لك سيستوليك ايجكشن ميرمر، ويعمل لك ايرلي دايستوليك ايه؟ ميرمر كمان. يبقى انت والله يا باشا ايرلي دايستوليك ميرمر وايجكشن ميرمر. يا دكتور بتاع البلمونري ايه؟ ستينوزس. يبقى انت والله لو حفظت الخمسه دول بما يرضي الله هتلاقي الدنيا ظبطت معاك، والله العظيم هتلاقيها ظبطت جدا. هتلاقي الاصوات ديت والميرمر والكلام ده. اصل الدكتور هيسالك ايه؟ يا ابني اللي يعمل لك ميد دايستوليك ميرمر، افتكر يا عم العنوان وقول له ظبط دنيتك وظبط حالك وروق على حالك. طيب المهم تيجي بقى على الايه؟ بعد كده يبقى انت والله يا باشا بسم الله الرحمن الرحيم قلنا رقم واحد والله يا دكتور. رقم واحد والله يا دكتور بسم الله الرحمن الرحيم السايت والاكستنت، وبعد كده السكاترا السي كاركتر بتاع دكتور سوفت ولا هارش ولا مثلا رامبلنج او كده. بعد كده دكتور التي اللي هي ايه؟ التايمنج يا دكتور بتحصل لك امتى مقارنه بالكاروتيد بالز طبعا. تمام. انت هتشوف الكاروتيد طبعا، تحس الكاروتيد وانت معاها لو لقيت الميرمر في نفس وقت الكاروتيد دي، وشوفوا علاقته بالايه؟ بالسيستول والدايستول. تمام. طيب هو احنا بنسمع ده في الاستقبال؟ لا انت حلو اصلا. لو احنا استخدمنا ميرمر او لو احنا قصدي سمعنا ميرمر يبقى ده كرم من ربنا. انا سمعت اس 3 في الاستقبال كتير، انما ميرمر انا ما سمعتوش صراحه. يعني انا ما سمعتوش في الاستقبال، سمعناه في الاطفال بس عند الاطفال. طب المهم بعد كده الستريل والجريد. ايه يا باشا الستريل؟ والله يا باشا شوف ليه بالبابل ستريل ولا لا. ما هو البالبابل ستريل يعني دليل في اورجانيك ميرمر في. تمام. انت اورجانيك ميرمر او اورجانيك فالف ديزيز. طيب بعد كده هتشوف الجريد 1 و2 و3 و4 و5 و6. يا عم الحاج 5 و6 ايه؟ المهم جريد 4 لحد 6 بتسمع فيهم الستريل وخلاص، ما فكك من الجريد. تمام. طيب بعد كده هتبص على الطيب بقى، يا ترى هو اورجانيك ولا فانكشنال؟ وقلت لك ايه الفرق بين الاورجانيك والفانكشن. يبقى انت والله يا باشا السكاترا، يبقى انت الاس السايت، بعد كده كاركتر وبعد كده التايم والستريل. التايم والستريل والطيب. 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 وبعد كده هتشوف علاقته بقى بالبوزيشن. تمام. مثلا لو كان مثلا المريض سامع الميرمر مثلا على الميترال اريا، لا والله يا باشا نام على جنبك الشمال عشان تزيد، يبقى هو اكيد هو في مرحله الميترال. طب لو لقيته على الريسبيريشن، الريسبيراتوري مثلا، تمام، ايه علاقته بالريسبيريشن؟ والله يا دكتور يبقى اكيد الترايكاسبيد يا اما البلمونري. تمام. عشان ايه؟ عشان مثلا لو انت مريض في حاجه في البلمونري او الترايكاسبيد او الكلام ده كله، هتقول له مثلا خد نفس جامد او كده، فانت بالانسبيريشن يزود لك الفينس ريتيرن، يزود لك الدنيا دي كلها في حاجه اسمها كارفيلو ساين بتفرق لك بين الايه؟ بين الترايكاسبيد ريجيرج والميترال ايه؟ ميترال ريجيرج. فكك منها. تمام.
عشان يعني ترايكاسبيد ناحية الرايت والميترال ناحية الليفت، فالترايكاسبيد ده هيتأثر بأكتر بالإيه بالريسبيريشن، إنما الميترال لأ، الميترال هتخلي المريض ينام على الإيبكس بتاعته وهتلاقي الصوت بيزيد. طيب الاكسرسايز فكك من الكلام ده كله. المهم انت دلوقتي تقول له ايه؟ السايت السكاترة بتاعت الميرمر، السايت والكاركتر، وبعد كده التايم والسريل والتايب، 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 التايم والسريل والتايب. يبقى انت والله يا باشا خلاص قلنا بسم الله الرحمن الرحيم يا دكتور، هم 6 حاجات هنعلق عليهم يا دكتور. بسم الله الرحمن الرحيم يا دكتور، السايت ومعاه الاكستنت، السايت والاكستنت، وبعد كده الكاركتر يا دكتور، الكاركتر يا دكتور سواء سوفت او هارش او اي حاجه. بعد كده يا دكتور التايمنج، بعد كده السريل والتايب، التايم والسريل والتايب، التايم والسريل والتايب، التايم والسريل والتايب، وبعد كده ريليشن تو البوزيشن او اي حاجه. طيب بعد كده اثر هارت ساوند. طبعا يا شباب انت بتسمع بريكارديا الرب والكلام ده، طبعا انا ما اعرفش، انا ما فيش حد بيسمعه اصلا. المهم بقى ندخل بقى على اللوكال اكزامينيشن، الانسبكشن والبالبيشن والكلام ده كله. طيب كفايه كده نوقف الريكورد لحد كده ونكمل بقى الانسبكشن والبالبيشن في الريكورد بعديه.